السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة ميمون بن إبراهيم للتعلم والمعرفة. الفيديو ديالنا اليوم كيفاش نطراسيو la musique. كما كتشوفوا اشكال زوينة، كيعطي واحد الاشكال زوينة بزاف. هذا واحد traçage من احسن الزواقات ديال la musique، كيعطي اشكال هندسية رائعة بلا ما تبدل في ال traçage، بلا ما حتى حاجة. كما كتشوفوا كنديروا فيه العاب، كنديروا فيه زواقات، على حسب الذوق ديالكم، على حسب الشكل اللي بغيتو نتوما، على حسب كل واحد كيفكر، كل واحد وكي كيبان ليه الاشكال الهندسية اللي بغا. اول حاجة كنبداو بهاد الجناب هادو اللي كتجي فوقهم البلينطه، كنديروا 17 سنتيمتر فيهم باش ملي كتحط من فوق منهم ديك البلينطه كتبقى فيهم 15. انا كنطراسي بوحدي، كندير واحد المسمار كندقوه في الارض وكنلصق فيه ديك الروليط، وكنمشي للجهة الاخرى نعبر 17 سنتيمتر وكنطراسيها. ال traçage راه ساهل، خص غير شوية ديال التركيز. كندور بالدار كاملة كنطراسي هاد الجناب ديالها. دابا كنخرج واحد les traces في الدار كاملة، كندير واحد الخطوط في الوسط وكنشوف الدار واش ركاب ولا ماشي ركاب. خصها تكون مربعه مزيان باش ال traçage يجي مزيان. صافي، وكنبدا ندير 50 50، كنطراسيها 50 سنتيمتر، كنطراسيها كاملة 50 بالطول و50 بالعرض، باش كندير واحد المربعات صغيورين فيهم 50 سنتيمتر مربع وعليهم كنطراسي. هكذا غادي نطراسي الدار كاملة بالطول وبالعرض. غير هو كنبدا من واحد الجهة اللي تكون في الفرصادة فيها طويلة باش دوك العيوب الصغيورين حتى الا كانت شي عوجة تخرج للجهة الاخرى اللي تكون مخبعة. ملي كنكمل ال traçage ديالي كنمشي بالخدمة بحال هكذا، كنرسم واحد السلسلات. كما كتشوفوا راه كتجي اشكال هندسية زوينة بزاف، حتى الخدمة ساهله. ونص سنتيمتر هذاك الباغيط راه فيه مترو، حنا كنخدمو غير بالنصاص، ما كيكونش داك الشيت بزاف. وهاد الوسطانيه كان هاد المربع اللي كيكون في الوسط، كنجيب واحد ليستونه بحال هكذا هي بها باش كنخدم، تكون فيها اقل من سنتيمتر، تكون اقل من الباغيط باش ملي كنعمر عليها ما كتحبسنيش في الملاسه. ملي كنطراسي داك الخط الوسط كنمشي للجهة الاخرى وكنقطع الباكيطه مباشرة وكنعمر عليها. الملاسه ديال الباكيط كتكون صغيرة، نتوما كتشوفوها قدامكم، كدير شي 15 درهم. الملاسه كبيرة ما غاديش تصلح للخدمة، ما كتعذب في الخدمة شوية. صافي، كنرسم هاد الزائد في الوسط. الباكيط من الاحسن نشوفو شي باكيط يكون مزيان. هذا راه باكيط غليظ ماشي رقيق، كيدير 50 درهم الباكيه، فيها 50 متر، 50 حبه فيها. ملي كنكمل واحد الجهة كنمشي للجهة الاخرى، ونمشي كنخلي واحد الصف خاوي ونمشي واحد السلسلة اخرى عاوتاني غادا، باش داك الوسط ديالهم كنرسم فيه واحد المربعات باش يعطي الشكل النهائي ديالو. دابا كنجي للوسط وكنجيب واحد الخطوط في الوسط ديال من في وسط منهم، كنرسم مربعات صغيرة. ها هو الشكل ديالو بدا كيبان، كيعطي واحد الشكل زوين بزاف رائع. وديك الساعة ملي تبدا تعمر نتايا كتدير اللون اللي بغيتي، دوك المربعات ديالهم في لون، هادوك المعينات ديالهم في لون. كاين داك الشكل داك اللي عنده 8 الاضلاع، حتى هو الا بغيتي ديرو بلون كامل كدير واحد بلون وتنقز الاخر ودير لون اخر. ملي كنكمل واحد الجهة كنعمر الباكيط غير على جهة وحده وكنخليه حتى ملي كنحس بيه نشف شوية كنولي نعمر على الجهة الاخرى، وكنمسحو بالشيته بحال هكذا باش ديك السيمه كتهبط لتحت، باش ملي نعمر الحجر ما تبقاش، ملي نحكو بالماكينه ما تبقاش ديك السيمه كتبان من الفوق حدا الجوانات. صافي وكنمشي على الخدمة بحال هاد الشكل هذا. هاد الشكل راه بدا كيبان لكم راه زوين بزاف. وكما قلت يمكن لكم ترسموا به اشكال هندسية بلا ما تبدل ال traçage، راه اشكال كثيرة بزاف تخرج منه، اكثر من 20 شكل. بحال هنايا دير دوك المربعات في الجناب وخلي داك الزائد في الوسط. بحال هاد الزائد هذا تقدر ديرو بلون اخر، باكيط ابيض، راه كاين الباكيط ابيض، غير هو كيكون غالي شوية على هذا، كيدير 70 درهم حتى ل 75 درهم الباكيه. هنا كاين بحال ال couloir، كاين الباب من هنا وكاين قدامو لهيه واحد الروبينيات جاو قدامو مباشرة. انا درت هنايا بحال ال couloir، درت واحد الاشكال اخرى في هو نفس ال traçage كما قلت لكم، نفس ال traçage وكتخرج منه اشكال بزاف. بحال مثلا دابا هنا كدير هاد الشكل هذا بحال جوج مربعات واحد في واحد، الشكل ديال 8 اولا عنده 16 ديال الريوس، وكدير في وسط منه داك اللي فيه 8 ديال الاضلاع، ودير في وسط منه واحد المربع. وكل واحد غادي يشوف الاشكال اللي تعجبو هو. دخل لجوجل وشوف الاشكال الهندسية في هاد المعينات ولا في هاد الثماني ولا اش كيسميوه، ورسم الاشكال اللي بغيتي. هنا هاد المربع كبير هذا راه درت فيه واحد الباكيط ابيض باش غندير ليه لون واحد. هنا راه باقي ما درتوش، ولكن رسمته لكم في الصورة باش يبان لكم، لان غادي يتشق الا ما درتوش هذاك الباكيط غيتشق. ما تخليش الطول في la mosaïque، la mosaïque ما خصوش يفوت مترو، الا وصلتي مترو فتية راه غتعيق عليه كيبدا يتشق. فمن الاحسن تكثر له الباكيط، كل ما كان الباكيط كثير فيه كيكون مزيان. فهانتوما كتشوفوا هاد ال couloir هذا راه جا زوين. هذاك الزائد كلهم راه درت في وسط منهم واحد قسمتهم الباكيط كما قلت لكم باش ما يكونش الطول بزاف. درت فيهم واحد الباكيط ابيض، داك هنا ما كانش عندي ما درتوش، عييت نقلب عليه ما لقيتوش، كيكون قليل هو شوية وكيكون غالي كما قلت لكم. داكشي باش راه باقي ما درتوش هنا حتى لتالي عاد درتو. هذا الشكل بدا كيبان لكم حتى ملي كيعمر عليه السيمه البيضاء من جوج جهات كيبان الباكيط مزيان، كيعطي واحد المنظر زوين. هاد الجهة هادي راه درت فيها واحد اللعبة ديال الاطفال، هذيك الشريطه ولا كاريه ولا كل واحد واش كيسميها، حتى هي غندير عليها واحد الفيديو خاص كيفاش تصايبات وكيفاش تكتب دوك الارقام بالباكيط. فهو كياخد شوية ديال الوقت، هاد الخدمة هادي كتاخد شوية ديال الوقت، ولكن الشكل كتعطيه اشكال رائعة بزاف، زوينة بزاف. بالنسبة للبلينتا كندير واحد ليستونه كنصايب بها واحد ال gabarit وندير فيها 12 سنتيمتر اولا 11 في العلو ديالها، وكنحط عليها الباكيطه من الفوق وكنعمر عليها بالسيمه بيضاء. مباشرة ملي كنعمر عليها كنحيد هذاك الكاله وكندير واحد الطاكيات من التحت، كل 30 سنتيمتر ندير فيها واحد الكاله باش ما تطيحش الباكيطه. ما تحتاجش تكون عامرة من التحت لان غيعمر عليها la musique، فكندير هذوك الكالات غير باش ما تطيحش دابا مؤقتا. وكاين اللي ما كيديرش هاد البلينطه ديال la musique، كاين اللي كيديرها زليج. الا كانت الحرارة كنرش الحيوط مزيان باش ما تشقش السيمه بيضاء، لان السيمه ملي كتكون ciment sec بوحدها كتشق، ولا تشقات راه كتطلق من الحيط، راه ما كتشدش، كتحرق السيمه ما كتبقاش كاع لاصقه بالمرة. انا دورت هذيك الجهة كاملة بالباكيط وكندير لها واحد الكالات من التحت. ملي كنسالي كنغسلها بالشيتا، كنمسحها باش داك الحاشية ما تبقاش مشنتفه، وفي نفس الوقت كتبدا تشق شي مرات كيتسدوا دوك الشقوق. هنا في الجناب في القناة كاملين دير واحد الطاكيات بحال هكذا، واحد الطريف ديال الباكيط، لان هاد القناة كاملين كيتشقوا، وديما ديرها مايلة. عمر واحد شوية د السيمه تحت منها بحال هكذا، واحد نص سنتيمتر، 3 د المليم حتى نص سنتيمتر، كاع ما تشطرش عليها، لان هاد الجناب كما كتعرفوا كيتجمع فيهم الماء وكيتجمع فيهم الوسخ، فمن الافضل هي اصلا الفورمة مايلة، ولكن زيد ميلهم واحد شوية باش كاع تهنى منهم. فهذا هو الشكل ديالهم، كيعطيو حتى منظر. ومن الافضل هذاك الجناب كاملين سير واحد المترو ودير واحد الباكيطه باش ما يتشقش. هذا ال siphon حتى هو غادي ندورو عليه الباكيط باش حتى الا مع المدة بغينا نبدلوها ولا رشا اولا تهرس كيكون التحياد ديالو كيكون ساهل. ديما الخدمة نحدوها باش نحبسوها باش تكون ساهله الا بغينا نرقعها. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وكنتمنى حتى نتوما ما تبخلوش علينا بالاشتراك ودعمونا ب les likes وشي تعليقات يكونوا زوينين. والسلام عليكم ورحمة الله.